واول مرة في حياتي رايحة نجرب السوشي. ما تنخلعوا ما والو، وعلى بالي بلي رايحة تجيكم bizarre، بصح انا الله غالب كنت نعرف السوشي، واليوم décidé اني نجربو، وباينه بلي عند Crunchy Time. وكيما دخلت عندهم تشوكيت في المينو تاعهم، اللي vraiment les prix تاعهم raisonnables ب façon ما توقعتهاش. عندهم les tacos، البرجر، ال poutine، وزادوا دخلوا لكم deux produits جدد اللي هما البرجر طوكيو هذا اللي تشوفوا فيه، وتاني crunchy crust. المظهر تاعهم كيما شفتهم يا جماعة راهو يشاهي، alors que كي ذقتهم اسمحوا لي قسما بالله، بصح في حياتي ما كليت crunchy crusty كيف هاك. يا بنان لواحد le point، غير اللي جربوا crunchy crusty على بالهم بلي راهو vraiment بنين، لدرجة انه اختي كانت تحاول فيا باش نمد لها الذوق منه ال box، وهذا وين مديته لها باش نجرب البرجر طوكيو. هذه عبارة عن ساندويتش برجر معمر ب les frites كيف هكا، كيما قاعدين نشوفوا varié، يحطوه لكم في box كيما هكا وتاكلوهم ب les gants كيما تشوفوا. vraiment عندهم واحد البنه يا البنات، قسما بالله غير بنتهم عزيزه. كي تحبوا تكومونديو ما عليكم غير تبعتوا لهم في la page ولا numéro téléphone، دوك نخليه لكم. ودركا دالت السوشي، كنت hésité على الاخر، نجربو ما نجربوش، نجربو ما نجربوش. هيا من بعديك قلت لا، روحي شيماء جربي ونشوفوا كيفاش تجي البنه، شوفوا كيفاه مخدومين متحوفين متقونين. الله الله، سمحوا لي انا مانيش asiatique، ما الله غالب ما نعرفش نخدم بهذوكم ما باش الزوز هذوكم اللي يهزوها هكاك، وهزيتهم très très bien، حطيتهم في la sauce soja. المهم كانت expérience بزاف هايلة مع crunchy crusty، وما توقعتش البنه تاع السوشي كيف هكاك. هنا هذا بال saumon، ال saumon هذا راهو fumé، يعني في السوشي ما راكمش رايحين تاكلوا ال saumon ني، فيه le vrai saumon mais fumé، mais grave بنان. حبيتهم حبيتهم كتير حبيتهم، ماكلتهم بنينه عسل. و même si اذا حبيتوا تجربوا même نتوما Crunchy Time، ما عليكم غير تبعتوا لهم في la page انستغرام تاعهم، دوك نخليها لكم لهنا ويديروا لكم التوصيل العنابه كاملة. ها هي la page انستغرام تاعهم البنات.